اللهم صل على النبي، صلوا على الهادي. السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس بخير؟ هانيين؟ كل شيء مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله، مع فيديو جديد في القناه ديال ام عمدو وعمران. غادي نقدموا اليوم عصير بالحامض والتفاح، ساهل وبنين بطريقه جد مبسطه. كنتمنى منكم يعجبكم وتجربوه وتردوا عليا ان شاء الله في لي كومونتير. بالنسبه للمقادير غنحتاجو حامضه كبيره اولا جوج الحامضات صغارين، وسنيده حسب الذوق. من بعد يعني كل واحد من كيفاش كيختار الذوق ديالو. وهنا عندي جوج ديال التفاحات صغارين اولا تفاحه وحده كبيره، وعندي اطرو ديال الماء. باش غادي نخلطوا العصير ديالنا، اطرو ديال الماء، ولا عندك بغيتي تزيدي في هذا العصير تفاح مع التفاح تزيدي مع شي بنان ولا الكيوي ولا فخاز ولا شي حاجه، يعني كنزيدوه ماشي مشكل، كيجي غزال. ندوزو المقادير ولا ندوزو كيفاش غنقدموا هذا العصير. بالنسبه للحامضه نكونوا منقينها مزيان اولا غاسلينها مزيان جيدا. باش غادي نقطعوها غنحيدوا ليها الراس الفوقاني للفوق والراس للتحت. باش نقيو هذا الحامض غنحيدوا ديك الجلفه الصفراء كامله ونحيدوها تكون رقيقه، باش ما يجيناش مر. كما كتشوفوا هذاك اللب الابيض كنخليوه وكنقشروا الحامض ديالنا على هاد الطريقه هذه، بانه يكون مزيان مقشر باش داك اللب ما يمرش لينا العصير ديالنا ويجينا مر. يعني نقشروه مزيان مزيان مزيان، ومن بعد عاد نزيدو عليه داك التفاح. المهم هانتوما معايا تتشوفوا بالنسبه لهذا العصير راه كيجي غزال ومنعش. هانتوما كي كتشوفوا دابا راه انا قشرته كامل حيدته وبقات لينا غير هاد الجلفه الصفراء ديالنا اولا اللب الابيض هو اللي بقى لينا، عفوا. كنحيدوه حتى كتبدا يبان لينا الحامض. هانتوما كيما كتشوفوا حتى كيبدا يبان لينا الحامض مزيان، يعني تيبدا يبان ما كيبقاش اللي يبان لينا داك اللب الابيض، كيبدا يبان لينا غير الحامض ديالنا. كنحيدوه عاود كامل مزيان، وكنتمنى ان تحيدوه كامل باش ما يبقى لينا حتى شي حاجه ديال اللب الابيض، باش ما يجيناش المذاق مر وما يجيناش العصير ديالنا فيه شي مروره باش الاطفال ديالنا ياكلوا ويشربوه. لان حنا كنعرفوا الاطفال ما كيبغيوش شي حاجه لا كانت مره ولا شي حاجه، هذا كيجي غزال ومنعش وما كتجيش فيه كاع ديك النكهه المره اللي كنعرفوا ديال الحامض. هنا بالنسبه لهنا كنبداو نحيدو داك الجلفه البيضاء كما كتشوفوا، ها هي كنحيدوها مزيان من جميع الجوانب ديالنا. كنحيدوها باش حتى هي كما كتعرفوا راه حتى هي كيكون فيها هاد المروره ديالها. وكنحيدوها وكنحيدو داك العظومه مزيان، وكنبداو نقطعوه هنايا في المولينكس ديالنا. يعني كنكونوا متاكدين من نفس الانفس ديالنا راه عفوا الحامض ديالنا منقي مزيان من جميع البذور، من جميع دوك القشور البيضاء كاملين، ما كيبقاش لينا، يعني كيكون خالي من اي حاجه اللي غادي تمرر لنا العصير ديالنا اولا غادي تخلي لنا العصير بواحد النكهه ماشي مزيانه. يعني كنحيدو كل شيء. يعني كنتمنى انكم تجربوه، راه كيجي غزال ومنعش، ومع دابا رمضان ان شاء الله على الابواب راه كيجي غزال. وكنصحكم انكم تقدروا تزيدوا معاه اي فاكهه بغيتو، اي البنان ولا الفريز. المهم هانتوما معايا حتى لاخر الفيديو وتشوفوا كيفاش كيجي. دابا غنزيدوا عليه التفاح. دابا هنا غنزيدوا التفاح، كنزيدوا التفاح راه كنقطعوه. بالنسبه للتفاح راه كيكون فيه القشور ديالو، كيكون بالقشور ديالو كنخليوه، وكنبداو نقطعوه طريفات صغارين. هنا كنبداو نقطعوا التفاح ديالنا قطع صغار، بما ان كنكونوا صافي الحامض ديالنا كله
مقطع وكامل به، راه كما شفتوا في الفيديو، راه واخا غير جربتو راه كيكون كله مقطع خالي من العظومه ديالو، من بزاف ديال الحوايج كاملين. كنحيدو اي حاجه غادي تمرر لينا الحامض ديالنا، العصير ديالنا كتكون فيه ديك النكهه، كنكونوا حيدناها، لان دابا كيكون خالي من اي حاجه غادي تمرر لينا الفيديو. هنا كنكملوا الطريقه ديال التقطع ديال التفاح ديالنا. اي حاجه بانت لينا تمايا ماشي مزيانه كنحيدوها وكنكملوا التقطيع. اللهم صل على النبي، صلوا على الهادي، ما يشفع في هذا العبد إلا محمد، سيدي وهي سيدي. يا ودي والرحيم الله، يا ودي والرحيم الله، يا ودي. وهنا كنكونوا درنا سنيده وغنزيدوا عليها الماء، اطرو ديال الماء. سنيده كما قلت لكم على حسب الذوق، اطرو ديال الماء كنزيدوه. وهنا غادي نطحنوا العصير ديالنا وكنطحنوه زعما يكون مطحون مزيان باش نصفيوه وما يبقاش لينا فيه حتى شي حاجه. يعني المونينكس نخدموها مزيان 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 حتى كيتطحن، كنحسوا بالعصير ديالنا راه هو مطحون مزيان. من بعد هنا غنجيبوا واحد الصفايه وواحد الاناء باش غنصفيو العصير ديالنا باش يكون خالي من جميع اي حاجه غادي تكون عندنا، غادي تخسر لنا لو ديال العصير، ما غاديش تكون يعني غيكون خالي من اي حاجه. كنخلطوه مزيان، كنحيدو منه دوك القشور. بالنسبه للتفاح راه كيكون بلا يعني ما منقي ما حتى شي حاجه، يعني خصنا ضروري نصفيو. وهنا ملي كنكونوا صفيناه وكلشي مخلط وكلشي مزيان، راه كنديروه في الكاغاف ديالو ديال التقديم، وراه كيجي غزال العصير. وكنتمنى انكم تجربوه وما تبخلوش عليا بواحد اللايك وواحد البصيمه، وكنتمنى انهم يعجبكم لا فيديو ديال اليوم، وبالصحه والراحه. وما تبخلوش على خصكم بواحد اللايك وابوني، وان شاء الله مع فيديو جديد.